السلام عليكم. في حي القديم المهجور كان كاين الدار رقم 6، الكل كيهرب منها. الناس كيحكيو باللي اي واحد كينعس فيها كيتسمع ليه شي اصوات في النص ديال الليل، وكيحس بحال شي حد كيتنفس حدا ودنو. جمال واحد الطالب ما كانش كيتيق في هاد الخرافات، قرر يبات فيها الليلة وقال غير خرافات الناس. دخل وجد الغبرة والبرد وكل شي ساكت، نصب فراشو وسط الباب. في 2 ديال الليل بدا يسمع شي خطوات في الكوريدور، خرج يتفقد ما لقى شي واحد، ولكن الباب بقى محلول مع انه متاكد سدو. رجع ينعس، ولكن هاد المرة الباب تسد بوحدو. واحد اللحظة سمع صوت كيقول بصوت الرخيم: ما تبقاش تفيقني. قلبو طاح في كرشو، شعل الضو، ما كاين حتى شي واحد، ولكن على الحيطان كان مكتوب كلمات بالدم: رجعتيني رجعتيني. جمال ما بقى في حالته، خرج كيجري نص الليل هو كيهضر بوحدو. من داك النهار عمر شي حد عاد دخل داك البيت، ولكن في الليل الضو ديال الغرفة كيبقى شاعل والباب كيتسد بوحدو بحال شي حد مازال ساكن فيها. ما تنساوش تفرقوا عليه لي like وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم ديروا les abonnés وفعلوا الجرس باش توصلكم اي جديد، وتهلاو.